السلام عليكم، كي راكم؟ J'espère que vous allez bien. اليوم ان شاء الله راح نديرو مقارون كاع بطريقة كاع جديدة، مقلي pané. J'espère يعجبكم ان شاء الله وتجربوه. في الاول كاع نصنعوا la béchamel. La béchamel كاع الناس تعرف ديرها، معليش نديرو المقادير تاعها باه يجو exacts. 40 غرام تاع زبدة نديرها فوق النار تذوب، ونزيد فوقها 4 مغارف فرينة، 4 مغارف معمرين تاع فرينة فوق النار، مازالوا فوق النار. كي تتواسل الفرينة مليح نقلعها من فوق النار ونبدا نزيد في الحليب غير بشوية، نص لتر حليب بشوية ونخلط بشوية ونخلط حتى ندخلها كاع، ندخلها باه ما تقعدليش مكوره. بشوية بشوية حتى قاع ندخل داك الحليب في ديك الفرينة والدهان والزبده. كي نكمل la quantité تاعي تاع الحليب نحطها فوق النار، فوق النار هادية، ونخلط حتى اللي تثقل. كي تثقل نزيد عليها الفرماج. هنا درت 250 غرام تاع fromage râpé، مازالت فوق النار. هنا نخلطها حتى يذوب كاع داك الفرماج، نقلعها فوق النار. ونزيد لها الملح والحرور، ونبغيها انا بلا noix de muscade، la béchamel نبغيها بالفرماج ولا noix de muscade، يجو بنان بزاف. جوز الطيب حبة تاعها كي دايرة râpée غير شوية مش بزاف، parce que عندها بنه قطعه بزاف، alors غير شوية برك مش بزاف. ونزيد فوقهم المقارون. هنا قابسه، هذه هنا قابسه تاع مقارون غليتها طيبتها في الماء والملح، وخلطتها مع ديك la béchamel. درتها في un plat كبير شوية تاع ال four. Je pense 37 sur 27. كاع درتها كاع في داك ال plat وحطيته في ال congélateur نص ساعة. جهة وقت اخرى وجدت الفرينة تاعي، درت فيها les épices، حرور، ملح، راس حانوت، سكنجبير، خلطتهم كاع، خلطتهم. البيض ثاني درتو de côté، la chapelure وجدتها ثاني حطيتها في على جهة. هيا وجبت ال plat تاعي تاع المقارون. جبتو قطعتو ب l'emporte-pièce هذا مدور، كل وحده واش تبغى كيف دير الحجم تاع الحبة. قطعتو كاع، قطعتو بال خرجوا هذو les pièces كيما هكا. درت في الوسط فرماج وغطيتها بحبه اخت اخرى. درتها بفرينه بعد البيض بعد la chapelure. كتقولوا لي كاع الناس تعرفها، بصح لا، درتها انا deux fois la chapelure. زدت عاود درت البيض. وزدت عاود درت لها la chapelure. وحطيتها de côté، قليتها الزيت normal في المقله، نار طالعه، كلشي راه طايب لهنا، فرماج اللي في الوسط برك اللي باه يذوب. ايوا بصحتكم، خرجت بنينه، خرجت بنينه بالبزاف، جربوها مش راح تندموا. الحبة جات كبيرة وحبه تشبع بنادم كما قالت لك ماما. جربوها مش راح تندموا، وردوا لي بخبر. شهية طيبة.